الحمد لله الذي بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. والصلاة والسلام على رسوله محمد سيد العالمين المبعوث معلما ورحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، حضرة الأستاذ الكريم فضيلة الشيخ نجم الدين حفظه الله تعالى ورعاه. وهكذا إخواني الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن مما يزيدني بهجة وسرورا أن قمت بين أيدي ساداتكم لإلقاء كلمة في سيرة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، إنها لنعمة عظمى ومنة كبرى أن بعث الله رسوله رحمة للعالمين وهدى للمستبصرين ونورا يبدد ظلم الفتن والجاهليات. أحبتي في الله، ونورا يبدد ظلم الفتن والجاهليات، فأحيا به قلوبا ميتا وأسمع به آذانا سما وأنار به أعينا عميا، وجعل رسالته خاتمة خالدة شاملة لكل أسود وأبيض وكل حر وعبد وكل عربي وعجمين، فبلغ دينه ما بلغ الليل والنهار. فأعزم وأنعم وأجل وأكرم بذلك الرسول الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فأبان الخير كله ودعا إليه، وأبان الشر كله وحذر منه، وسعى كل السعي وبذل كل الوسع في هداية أمته والأخذ بأيديهم إلى سبل الفوز والنجاة وصرفهم عن كل ما تسوءهم عاقبته. وكما قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وهكذا قال الشاعر: الله زاد محمدا تكريما وحباه فضلا من لدنه عظيما، واختصه في المرسلين كريما ذا رأفة بالمؤمنين رحيما. صلوا عليه وسلموا تسليما. شمس الهداية بدرها الملتاح، قطب الجلالة نورها الوضاح. شمس الهداية بدرها الملتاح، قطب الجلالة نورها الوضاح. غيث السماحة للندى يرتاه، يروي بكوثره السماء هيما. صلوا عليه وسلموا تسليما. أحبتي في الله، إن الخير كل الخير في اتباع سنته صلى الله عليه وسلم واقتفاء أثره وسلوك طريقته، وسبيل ذلك معرفة هديه
وتعلم أقواله وأفعاله وتدارس سيرته، فإنها المعين الذي لا ينضب، والروزة الندية التي لا ينقطع زهرها، وهي النموذج التاريخي الأمثل الذي لم يتطرق إليه عبث أو تزوير، ولم تطله يد المائلين إلى هذا الاتجاه الفكري أو ذاك. ومن ثم فهو معين لا ينضب، ومنبع خير لا ينقطع. أحبتي في الله، فكلما قلب المرء النظر فيها وأوعى قلبه لها نال من معاني الإيمان واليقين والبصيرة والهدى. والروزة والبصيرة والهدى ما تستقيم به خطاه وتطيب به الحياة، وإن البعد عن سيرته والجهل بسنته مزلق يهوي بصاحبه إلى ظلمات يتخبطها وجهالات يرضى بها. أيها الأحبة في الله، لا حاجة لنا بتاريخ حياة فلاسفة اليونان وحكماء الرومان وعلماء الإفرنج، فلدينا في تاريخنا حياة شريفة مملوءة بالجد والعمل والصبر والثبات والحب والرحمة والحكمة والسياسة والشرف الحقيقي والإنسانية الكاملة، ألا وهي حياة نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وحسبنا بها وكفى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.